Hello grade 12, how are you today? In this video we are going to continue our lesson يعني هو كان اسمه Aperian logarithm. لن أخذنا definition, properties, derivatives, limits and graph. راح أرجع أعيد ال lesson يعني آخر 3 و4 derivatives و limits and graph، أرجع أعيدهم بسرعة ونفوت today by solving problems. يعني أكثر شيء اليوم راح نحل exercises، okay؟ exercises يعني بلشنا نقرب من ال exercises اللي بيجوا بالشهادة بال official exam. Okay؟ So let's start. راح نعمل revise على كل ال lesson أول شيء and then we'll continue solving problems. Okay, so أول شيء أخذنا هو derivatives. هلا مثل ما قلت لكم definition وهودي مش راح ارجع اعيدهم، نعرف شو هو ln x. Derivative of ln u هو u prime على u. شو يعني ln u؟ مثل ما حكينا last time، ln u هي مثلا ممكن derivative مثلا ln x plus 1، ln x plus 1 هي ال u، فاذا u prime على u لما نعمل لها prime شو بتصير؟ بتصير ال derivative هي u prime على u. Okay، u prime على u. هلا شو هو ال u؟ ال u هو ال function اللي جوا ال ln، يعني شو ما كان في جوا ال ln هو بصير u prime على u. هلا ln absolute u كمان u prime على u، اكيد ال u is not equal to 0. اكيد ناخذ examples او خليني انا اكتب examples. ln x كلها prime، x plus 1 كلها prime بتصير u prime يعني 1 على u على x plus 1، وهيك بيمشي الحال. Okay، طيب وحلينا عليهم exercises كمان ومشي الحال. هلا ال limits and graph اللي هو اكثر شيء بدي ابلش ركز فيه. Okay، limit of ln x as x tends to plus infinity equal plus infinity. هودي ال rules بدنا نكتبهم ونحفظهم. Okay، فاذا ال limit ل ln x على plus infinity equal to what? Equal to plus infinity. Limit ل ln x as x tends to 0 plus equal minus infinity. Okay، هلا ليش هودي؟ لانه شو ال domain of definition of ln؟ يعني انا اذا برجع لل domain of definition of ln هو 0 opened plus infinity، فانا لما بدي اجيب limit ل ln x بدي اجيب limit على 0 plus اللي هي هي، بدي اجيب limit ل plus infinity على plus infinity اللي هي هي. فاذا limit على 0 plus هي minus infinity، وال limit على plus infinity بيطلع plus infinity. يعني هيدا ال function tends to minus infinity plus infinity. هيدي اذا بدنا نحفظها فبتكون 0 limit على 0 plus هي plus infinity، شايفين كيف؟ وال limit على plus infinity minus infinity قصدي، وال limit as x tends to plus infinity equal to plus infinity. هيدي عشان اذا بدنا نحفظهم يعني بطريقه محدده بنحفظهم هيك. Okay، طيب هودي ال rules، هودي ال rules رح اعمل proof لوحده فيهم، لكل وحده، لهي ولهي. خلينا نبلش ب rule، let's say rule number 1. Number 1، limit ل ln x على x as x tends to plus infinity equals 0. Okay، هيدي في استعملها دغري بالامتحان، يعني في لما يجيني ln x على x على plus infinity في دغري احطها 0، وهي اصلا 0 plus كمان. طيب ليش هي 0؟ ليه هي 0؟ لانه limit as x tends to plus infinity ln x على x شو بتصير؟ Limit ل ln x على plus infinity plus infinity، و limit ل x على plus infinity كمان infinity، فاذا هي indeterminate مش 1، indeterminate. Okay، فاذا في I use what? Use L'Hopital. ليه use L'Hopital rule؟ لانه infinity على infinity. طيب use L'Hopital شو بتعطيني؟ بتعطيني انه هيدي بتصير limit as x tends to plus infinity لل derivative للي فوق على ال derivative للي تحت. ال derivative للي فوق هو 1 over x، وال derivative للي تحت هو 1. إذا شو بصير؟ بصير limit as x tends to plus infinity ل 1 over x. طيب 1 over x يعني 1 over plus infinity يعني 0 plus. شفتوا ليش طلعت 0 plus هي؟ Okay، هلا rule number 2 هي مثلها، هي بتجي منها مثلها نفس الشيء، بس limit ل ln x as x tends to plus infinity ل ln x على x power alpha، وال alpha هي positive number، أو فيك تحطها أنت x power n. يعني مثل شو؟ مثل مثلا فيها تكون ln x على x square، فيها تكون ln x على x power 3 على x power 4 5 6 10 شو ما كان يكون. okay، limit ل ln x على x power alpha equal 0. كمان هيدي فينا نحطها دغري بالامتحان، دغري فينا نحطها. okay طيب، limit as x tends to 0 3. هلا رح اعمل proof ل 3 here. limit as x tends to 0 plus ل x ln x كمان هي 0 وهي تطلع 0 minus. طيب ليه؟ إذا أنا جبت limit as x tends to 0 plus شو بتصير؟ بتصير limit، خليني اكتبها as x tends to 0 plus ل x ln x شو بتصير؟ equal 0 times ln x على 0 plus شو بتصير؟ minus infinity. طيب 0 times infinity هيدا الشكل indeterminate. طيب can I use L'Hopital؟ L'Hopital ما بينفعني هون. ليه L'Hopital ما بينفعني؟ ما بينفعني لأنه لأنه هي 0 times infinity. يعني L'Hopital أيمتى بينفع؟ لما تكون 0 على 0 أو infinity على infinity. هون ما بينفع لأنه 0 times infinity. طب أنا شو بعمل؟ خلاص بوقف؟ ما بوقف، لازم أحاول إني ألاقي طريقة. okay؟ طيب I can write this function، هيدا ال function x ln x أنا فيي أكتبه بهيدا الشكل ln x over 1 over x. okay، ln x over 1 over x. طب ليه؟ لأنه ln x over 1 over x إذا أنت رجعت بدك تحطهم as one fraction شو بصير؟ بتحط هي over 1 وبتعمل القريب بالقريب والبعيد بالبعيد هيك. فإذا x times ln x هي x ln x، 1 times 1 هي 1، فإذا هو x ln x. فإذا صح، فإذا I can write it like this. okay، طيب بما إنه I can write it like this فإذا شو بتصير هاي equal limit على 0 plus هي minus infinity 1 over 0 plus plus infinity. infinity على infinity indeterminate. بس شو اللي فرق معي هون؟ إنه I can use what؟ L'Hopital. يعني هون L'Hopital بينفع. okay؟ طيب when you use L'Hopital بدك تعمل derivative للي فوق على derivative للي تحت. خليني اكملها هون. okay؟ خليني اكملها هون بالنص. فإذا شو بتصير؟ limit as x tends to 0 plus ل derivative للي فوق 1 over x اللي هي ln x، derivative للي تحت minus 1 over x square. هلا إذا عملت simplify بتصير x square تحت بتصير limit as x tends to 0 plus. هلا إذا ما بتعرفوها عرفوها، أنا في أعمل simplify اللي فوق مع اللي فوق، يعني numerator by the numerator، denominator by the denominator. هون بصير في عندي x. فإذا 1 times x is x over minus 1 يعني 0. فإذا هي 0 0 على minus 1 يعني 0 minus. okay، 0 plus على minus 1 يعني 0 minus. okay، فإذا عشان هيك طلعت 0 minus. وال limit مش بس ل x ln x، ل x power أي شيء ln x، يعني x power 3 x power 4. فإذا كان عندي أنا مثلا x power 3 ln x وقال لي limit على 0 بتصير 0. okay، limit ل x power 4 ln x كمان بتصير 0. هودي بنستعملهم بال limits على فكرة، بنستعملهم كتير. okay، يعني بنستعملهم انه I mean انه بال problems لما يطلع عندي مثلا x square ln x احسن ما اقعد اجرب فيها، خلص تقدر تحطها 0. okay، طيب هلا study the function then. ال function f of x equal ln x، خلينا نقول انه C هو representative curve orthonormal system OIJ، صرنا معودين عليها. F is defined on 0 plus infinity. It is continuous and differentiable. شو يعني continuous؟ يعني هي ما بتقطش، هي دغري فصلة واحدة، و differentiable يعني عندها derivative. okay، طيب شو ال f prime of x؟ 1 over x. طيب انا بعرف من قبل انه ال x هي positive، وال f prime شو طلع؟ 1 over x. طيب ما هيدا ال x positive وال1 positive، positive على positive positive، فاذا f prime of x is positive، يعني f is strictly increasing. فانا هلا لحد هلا صرت عارف انه ln x هو increasing، لما ارسم الرسمه بده يطلع increasing. okay، طيب limit as x tends to 0 plus شو بيطلع؟ بيطلع minus infinity. فإذا بما إنه ال limit as x tends to 0 plus طلع minus infinity، ها هون limit على 0 plus طلع minus infinity، فإذا x equals 0 is a vertical asymptote. معناها ماخدها من قبل إنه لما ال limit على number يطلع infinity يعني عندي vertical asymptote. okay، إذا x equals 0 is a vertical asymptote. okay، أنا كيف بحفظها إذا أنا نسيتها؟ as x tends to 0 طلع infinity معناتها ال x equal to 0 هيدا is a vertical asymptote. هيك بحفظها، x tends to 0 بكون x equal some، x tends to 1 بكون x equal 1. هيدا طبعا إذا طلعت infinity. Anyway it's a vertical asymptote. يعني مين هو ال x equal 0؟ هو ال y axis أكيد. limit على plus infinity طلع plus infinity. فإذا شو ال table of variation؟ ال f prime دايما positive، إذا 0 plus infinity. f prime undefined على 0، فبعمل هيدا عمود الكهرباء، هي دايما positive. limit على 0 plus minus infinity، و limit على plus plus infinity هو strictly increasing، يعني مش بيطلع بيرجع بينزل بيرجع بيطلع، لا هو strictly increasing. okay طيب كيف بدنا نرسم رسمة ال ln؟ أول شيء ln بده يبلش من 0 plus ل plus infinity، يعني هو طالع، يعني هيدا كل شيء هون انسى ما خصه. okay، لأنه ما خصه بال domain. okay، فإذا هودي ما خصهم بال domain كلهم، طبعا ما بشطبهم بالامتحان بس انه بس عشان الشرح. على 0 plus هي minus infinity، فإذا ال function بده يبلش from somewhere here، يعني من تحت بده يبلش هيك ويطلع على plus infinity plus infinity. طب أنا بدي particular points. طيب أنا بعرف من قبل إنه ln 1 equal ل 0، يعني as x equal 1 y equal 0. ln x هي يعني لما ال x 1 y 0، فإذا point 1 0 هو بده يمرق فيها دايما. وأنا بعرف كمان إنه ln e equal ل 1، شو يعني؟ يعني بده يمرق بال point e 1، ال x equal e وال y equal 1، فإذا e اللي هي 2.7 هون تقريبا 1، فإذا بده يمرق بهال point وبهال point، وبده يطلع هيك من هون وبده يمشي بهيدي الطريقة. هلا طبعا ليكم ما راح يزبط معي كثير هون لأنه برسم أنا بالهيدي iPad، فما حيزبط كثير. مش iPad، هي drawing pad بسموها، شايفينها انتم معي. فهو حيطلع تقريبا من هون، حيطلع هيك بهذا الشكل، حيطلع like this. هلا هون لحتى اعرف اذا هو بده يطلع هيك ولا بده يطلع هيك ولا بده يطلع هيك، باخذ مثلا ln 7 وبحسبها على ال calculator، وهيك فينا نعمل امتحان. ناخذ point بعيدة، okay، ناخذ point بعيدة هيك مثلا ln 8، let's say ln 8 شو بتطلع؟ 2.07، فإذا something here. هذا ال function ln راح يكون طالع هيك ومكمل بهذه الطريقة هيك، يعني هو راح يطلع ال infinity بس إنه that way. هلا أنتم طبعا على ال pencil وال paper graph paper ما بيطلع معرش كثير بحكي لكم، حتى أنا معي بيطلع هيك يعني، بس إنه على ال pad. Anyway هيدا هو ال function ln، هيك بنعمل function ln. هلا نحن شو بدنا نعمل من this؟ مثل ما حكيتكم we will continue solving exercises. okay، فاذا solving problems يعني شو هي ال problem؟ هلا راح اقول لكم كيف. اول شيء بيعطيني function بيقول لي study، مثل ما كنا نعمل study من قبل ل functions عاديين فيهم polynomials وهيك. هلا بدنا نصير نعمل study ل function فيهم ln، يعني بدنا نجيب limits، بدنا نجيب asymptotes، بدنا نجيب f prime، بدنا نعمل table of variation، بدنا نرسم. واحيانا بيقول لي tangent، واحيانا بيقول لي axis of symmetry، center of symmetry، نفس الاسئله نفس الشيء مثل اللي كنا نعمله قبل، وفي كل شيء بس فيهم ln. يعني هيدا اللي بيزيد عندي انه فيهم ln، فهودي اللي بيجوا بالامتحان اساسا يعني. okay، هوديك كانوا بس introduction لل function. okay، يلا let's start by number 1. اول شيء عم بيقول لي consider the function f defined on minus infinity e union e plus infinity. هو معطيني ال domain of definition، انتبهوا ها. by f of x equal 1 over x into 1 minus ln x. فإذا consider the function f defined by، هلا هيك هون كانت minus infinity، صلحتها أنا صارت 0، okay، هي أصلا 0 بس كانت مكتوبة بالغلط. فإذا consider the function f، sorry، defined by 0 e union e plus infinity by f of x equal 1 over x into 1 minus ln x. okay، هيدا هو ال function الأساسي، ماشي. طيب، so this is the original function and designate by C its representative curve in an orthonormal system Oij. Determine the limits of f at the boundaries of the domain of definition. طيب، كيف أنا بدي أعمل here؟ بدي أجيب limit على boundaries، يعني بدي أجيب limit على 0 plus، بدي أجيب limit على e minus وعلى e plus وعلى plus infinity، وال e نحن عارفينها شو هي. okay، فإذا let's start. أول شيء limit as x tends to 0 plus، okay، ل 1 over x into 1 minus ln x. طيب، أنا إذا بحط 0 here شو بصير؟ 1 over 0 times 1 minus ln 0 أو ln على 0 plus يصير minus infinity، ب minus يصير plus infinity. فإذا هي 1 على 0 times infinity هي indeterminate بالضبط. okay، طيب، وما في أعمل لوبيتال لأنه هي 0 times infinity، هون 0 times infinity هي بال denominator، فبكل الأحوال هي بالضبط. طيب، شو بدي أعمل here؟ خليني أعمل expand، بلكي زبطت، x minus x ln x. فإذا limit as x tends to 0 plus ل 1 over، okay، ل 1 over x minus x ln x equal 1 over، تجيب ال limit. طيب، شو بيطلع؟ 1 over هون 0 minus، طيب، x ln x على 0 شو بتطلع؟ بتطلع 0 كمان، نفس الشيء. okay، فإذا هي أول شيء هون 0 plus minus limit على x ln x على 0 plus كمان شو بتطلع؟ فخليني اشوفها بس بفرجيكم اياها وين هي. هي اذا limit ل x ln x على 0 plus تطلع 0 minus. عرفتوا علي؟ هي بتطلع هيك. okay، طيب، فإذا it is equal 1 over 0 plus، فإذا شو بتصير؟ Plus infinity. okay، طيب، هلا بتقول لي انت انه 0 plus minus 0 minus او شيء، هلا هي هاي تطلع 0 minus 0 بتصير 1 over 0 plus تطلع plus. okay، بنكمل ب limit as x tends to e minus. هلا هون احسن ما حدا يضل يسال عليها، هيدي 0 plus minus 0 minus، يعني اعتبر حالك انت فيك تجرب على ال calculator مثلا، فيك تحط انت 0 plus يعني مثلا let's say 0.1 مثلا، okay، حتى تكون متاكد اكثر، يعني minus 0 minus شو هي؟ هي negative 0.1، ففيك تحط انت minus negative 0.1، okay، فبتصير 0.2، يعني بتضلها 0 plus، عرفت علي؟ وكانك عم ضربت يعني negative ب negative، لانه 0 minus هو negative number ب negative بصير positive، فاذا شو بتصير كلها؟ 0 plus. okay، طيب، limit as x tends to e minus ل 1 over x into 1 minus ln x. أول شيء بنجرب ال number، يعني بنجرب ال e، فبتصير 1 over e into 1 minus ln e هي 1، فشو بتصير؟ 1 over e times 1 minus 1، هلا هون e minus، ها فبدك تحط انت e minus هون، فشو بتصير؟ 1 over e into 1 minus 1 minus، عفوا، 1 minus 1 هي 0. هلا 0 plus ولا 0 minus؟ هون اللي بدنا نعرفه. okay، يعني 1 over e times 0 على e times 0 هي 0، فاذا هي بتطلع 1 over 0. طب هون انت بتتحير هل هي 0 plus ولا هل هي 0 minus؟ okay، هلا ال e اذا كانت e minus ولا e plus هي مش حتفرق، بس ليك وين بتفرق. انا شو بحط على ال calculator؟ 1 minus ln e. هلا هيدي في لها طريقه ثانيه، بس هلا خلينا نستعمل ال calculator. 1 minus ln e. طيب قديش ال e بتساوي اصلا على ال calculator؟ اذا نحن حطينا e، نكتب alpha e او شيء على ال calculator، ال e هي 2.7 2.71. طيب بما انه e minus فانت فيك تحطها 2.7. okay، يعني ال real e هي 2.718 and and and. okay، هلا e minus فيك تحطها انت 2.7، و e plus فيك تعملها substitute by 2.7، يعني خليني اقول هون 71، هون 2.72 مثلا. okay، انه e plus يعني اكثر من ال e بشوي، يعني 2.72، اقل من ال e بشوي يعني 2.71. يعني بما انه هي 1.8 اكيد 2.7 اصغر. okay، طيب هلا وين بنحطها؟ نحن بنحطها ب 1 minus ln e. فبنحط نحن 1 minus ln على ال calculator، ما بنحط e، بنحط 2.7 exactly. okay، فبيطلع 0 plus. okay، فاذا هيدي 0 plus، فاذا e times 0 plus هي اكيد 0 plus، 1 over 0 plus هي plus infinity، فاذا على ال e minus طلعت plus infinity. okay، طيب هلا بنجيب limit as x tends to e plus 1 over x into 1 minus ln x. شو بتصير كلها؟ فوق بتضلها 1 okay، وتحت بتصير e into 0 minus. خلص صار فيك تحطها انت دغري 0 minus وبتصير minus infinity ومش الحال. هلا بعد في عندي هون limit as x tends to what؟ To plus infinity. Okay, as x tends to plus infinity, the 1 over x into 1 minus ln x. هلا على plus infinity رح نشوف شو بصير. أول شيء مثل ما قلت لكم بنحط 1 over، بنحط plus infinity أول شيء، فبتصير plus infinity into 1 minus ln على plus infinity هي plus infinity، ب minus هي minus infinity. إذا شو بصير ال answer؟ 1 over plus infinity times 1 minus infinity هو minus infinity، فإذا 1 over هلا infinity times infinity هو infinity، انتبهوا هو times مش minus أو plus، هو times و negative، فإذا 1 over minus infinity هي 0 minus، إذا limit على plus infinity بتطلع 0 minus. okay، طيب in part B، هيدا part A خلص. هلا in part B شو عم يسألني؟ شو عم بيقول لي؟ قال لي deduce the asymptotes to C. طيب عندنا ال asymptotes وين بيكونوا؟ لما اجيب limit على number يطلع infinity بيكون هو asymptote. يعني بما انه جبت limit على 0 طلع infinity، يعني x equal 0 is an asymptote. جبت limit على e طلع infinity، كمان جبت limit على e plus طلع infinity، يعني x equal e asymptote بكون vertical. وبما انه limit على plus infinity طلع 0، يعني y equal 0 هو horizontal asymptote. okay، فاذا part B I write them like this: x equal 0 vertical asymptote, x equal e vertical asymptote, y equal 0 horizontal asymptote. okay، وهيك نكون يعني خلصنا. okay، هلا بنروح على part 2 يلي هو find f prime of x and draw the table of variations of f. okay، هلا بدنا نجيب ال f prime of x. طيب انا كيف بجيب ال f prime of x؟ على طريقة ال derivative، انه u prime v minus v prime u على v square. okay، بس هون يعني بدنا نطول شوي بالهيدا، فاذا خليني اعملها. يلا اول شيء f of x equal 1 over x into 1 minus ln x. هلا في بعض الاشياء على ال practicing نحن بصير نعرفها لحالنا، انه انا لما بجيب derivative بدي اخذ اللي فوق هو u واللي تحت هو v. okay، هلا اللي فوق هو 1 واللي تحت هو x into 1، عشان ما تلبك فيها انه x into 1 minus ln x روح اعمل لها derivative، خليني اكتبها 1 over x minus x ln x. هيك اذا بتعمل لها derivative بتصير اسهل شوي. okay، يلا بناخذ اللي فوق هو ال u واللي تحت هو ال v، اللي تحت كله يعني هو ال v. okay، وال derivative شو بصير؟ f prime x equal u prime v minus u v prime على v square، يعني equal u prime v، u prime هو 0 فاذا خلص 0 times اللي تحت فاذا هو 0 minus v prime u. هلا شو ال derivative ل x minus x ln x؟ هون انا بدي اعمل لها derivative، حطها جوا. شو ال derivative ل x؟ 1. شو ال derivative ل x ln x؟ يعني هون في احطها على جنب، انا هون v prime، خلينا نحط هون مش احسن، u equal 1، u prime equal 0، v equal x minus x ln x. طيب شو ال v prime؟ شو ال v prime؟ ال v prime خلينا نكتبها تحت هون لانه صعب طويل، 1 minus هلا x ln x لحالها شو ال derivative تبعها؟ خلينا نحطها bracket. ال x ln x هي u v، اذا u prime v يعني 1 times ln x plus v prime u او u v prime x times 1 over x. اذا شو بتصير؟ بتصير 1 minus open bracket ln x، x على x بتصير 1 فاذا plus 1. شو بتصير كلها؟ 1 minus ln x minus 1 يعني بتصير minus ln x. هيدا مين؟ هيدا ال v prime، هذا ال v prime. okay، فاذا u u prime v v prime. okay، فاذا شو بتصير هون؟ خلص انا عملت له كله derivative طلع minus ln x. okay، طيب فاذا شو بتصير هيدي كلها؟ خلص صار في احطها هون. عرفتوا ليش انا بحطها على جنب؟ عشان اخفف على حالي شوية steps هون، احسن بكتبهم كلهم كل مرة بحطها على جنب بعمل لها derivative بيجي بحطها هون. فاذا u prime v 0، u v prime اللي هي 1 مش u، هيك بتصير اسهل واهين. okay، بعمل fraction هيك، u يلي هي 1، v prime اللي هي minus ln x. خلص انا جبتها من هون حطيتها على جنب، over v square. شو هو ال v square؟ هو x minus x ln x كلها square. okay، هيدي كلها square. بس شو بصير؟ بصير equal ln x over x minus x ln x. عرفتوا كيف ال idea؟ فبصير ln x على x minus x ln x. هاي بالتفاصيل. okay، طبعا هاي التفاصيل انتم كنتوا تكتبوها زي ما هي. تمام؟ طيب هيدا ال f prime of x. هلا هو اكيد شو بده؟ هلا هون على square هون اكيد. هون شو بده؟ هو بده نعمل study. لما نحن بدنا نعمل study يعني بدنا نجيب مين؟ بدنا نشوف ال f prime of x هي امتى equal ل zero وامتى positive وامتى negative وهالاشياء. okay؟ طيب هلا بما انه f prime of x equal ln x على x minus x ln x كلها square، هيدي اللي تحت بما انه هي square يعني هي دائما positive. okay؟ هلا بيبقى لي مين؟ بيبقى لي ln x. فاذا هيدا ال f prime of x takes the sign of ln x. اذا كانت ال ln x positive بصير positive على positive بصير positive. اذا كانت ال ln x equal ل zero بصير ال f prime of x zero. فاذا خليني اشوف اول شيء امتى ال f prime of x equal ل zero. f prime of x equal ل zero equivalent that او هون ln x equal ل zero. و ln x equal ل zero انا ماخدها equivalent that انه x equal ل 1. فاذا ال 1 هو بيخلي لي ال f prime of x 0. okay؟ طيب بكتب هون f prime of x positive is ايمتى equivalent to what؟ انه ln x positive. ليه؟ لانه f prime of x positive يعني واللي تحت هون positive، يعني هيدا لازم يكون positive. فاذا هو ما بيكون positive غير ما تكون ln x positive. طيب ln x positive معناته انه ال x greater than 1. انا بعرف انه ln x positive، هيدي property، لما تكون ال x greater than 1، من 1 وطالع بتكون ln x positive، احنا بنعرف. okay، و f prime of x negative ايمتى؟ لما يكون ln x negative ولما يكون ال x بين 0 وال 1. فاذا انا بكتبها هيك، لما تكون ال x greater than 0 و less than 1. okay، 1 1. ها طيب هلا شو بدي اعمل؟ بدي اعمل table of variations. انا عملت له study لل f prime، عرفت ايمتى ال function increasing وامتى decreasing بدنا f prime. هلا بدنا نعمل table of variations in part، هو نفس ال part draw the table of variations قال لي. فاذا انا برسم table of variations. اول شيء بعمله table of variations هو x، بحط هون domain of definition. شو هو ال domain of definition؟ كان domain هو 0 e plus، okay، 0 e plus infinity. يعني طيب اذا 0 بترجع بتجي e plus infinity، على 0 undefined وعلى e كمان undefined. okay طيب بدي احط كمان مين؟ بدي احط اللي بخلي لي ال f prime of x equal 0 اللي هو هذا ال x equal 1. فاذا بيجي انا بحط هون x equal 1، ال 1 اصغر من ال e، يعني بين ال zero وال e، فاذا بحط هون هيدا مش undefined عليه هيدا. فاذا هيدا ال f prime of x، هون ال f x. ال f prime هون على 1 هو 0 على 1، هو positive بعد ال 1، يعني here هون and here، هيك اخذناه قبل شوي. positive لما يكون x greater than 1 و negative لما يكون x less than 1. فاذا هون بكون نازل، هون بكون طالع، هون بيرجع بيطلع. طيب خليني اجيب عبي هودي من ال limits. limit على 0 plus شو كان؟ خلينا نرجع للاساس. limit على 0 plus كان plus infinity، فاذا هون plus infinity. وال limit على 1 minus، لا مش ال limit، هون بدنا نجيب ال f of 1. هلا بنجيب limit على e minus شو طلع؟ طلع plus infinity، انا جبتها من شوي. وال limit على e plus طلع minus infinity، وال limit على plus infinity equal 0. صح، طلع 0 مش plus infinity. okay، فاذا طلع 0. هون بدي اجيب انا f of 1، فبضطر انا اجيب f of 1 اللي هو equal 1 over 1 into 1 minus ln 1. فإذا شو بصير؟ 1 over 1 into 1 minus ln 1 هي 0، 1 minus 0 يعني بيطلع 1 آخر شيء، فإذا هي 1. فإذا هيدي ال point 1، فإذا هو ال function بده يبرق بال point 1 1. okay؟ So I'll try to draw it here. Okay. فأول شيء على 0 plus هو plus infinity، يعني the function will start from somewhere here، من فوق يعني من هون. على 1 1 0.11. شو هي هاي 0.11؟ هي vertex. okay، يعني 0.11 x1 y1 هو نازل رجع طالع، يعني هي vertex. okay، إذا 0.11 هي هيدي اللي بتكون تحت. بعدين e على e minus plus infinity، فأنا عندي x equal e هو vertical asymptote، يعني هيدي أخذناه قبل شوي. فإذا أول شيء أنا شو بحاول أرسمه؟ بحاول أرسم x equal 0 هو vertical asymptote، y equal 0 هو horizontal asymptote، وأخذنا كمان إنه x equal e هو vertical asymptote. هلا x equal 0 y equal 0 هن مرسومين خلقة يعني. okay، x equal 0 هو ال y axis وال y equal 0 هو ال x axis، فهني مرسومين يعني. ف x equal a انا بدي احاول ارسم straight line، vertical straight line. Let me insert straight line. Okay، على x equal e، e اللي هي 2.7، يعني هون تقريبا. فاذا بدي احاول ارسم straight line like this. Okay، ناخده شوي هيك يمين، خلص يعني تقريبا هون. Okay، not exactly يعني. Okay، فاذا هيدا x equal e، خليني احط حده x equal e. فاذا ال function شو بدي يعمل؟ بدي ينزل هيك، بدي يرجع يطلع. هلا مثل ما قلت لكم انا مش راح يزبط معي 100% هون، لانه it's not، صعب كتير يعني صراحة. Okay, so let me try to explain it. اول شيء انه كيف بده ينزل، كيف بده يطلع، برجع بجيب لكم الرسمة الاساسية. فاذا ال function بده ينزل بهذا الشكل، بده يعمل vertex here وبده يرجع بده يرجع يطلع in that way. فاذا هو بده ينزل هيك، يعمل vertex here ويرجع يطلع like this. Okay، هلا رح خليها لانه تقريبا منيحة يعني ماشي حالها. Okay، وعلى e plus هي minus infinity، فاذا هون ال e plus هي minus infinity يعني from here، وبده يرجع يطلع لوين؟ على plus infinity 0. هلا اذا بتتذكروا هيدي طلعت 0 minus. Okay، هون على plus infinity شو طلعت؟ 0 minus. طيب 0 minus يعني من تحت، تحت ال x axis، تحت ال y axis هون. Okay، فاذا بدي يبلش من هون وبده يخلص هون، وما في عنده vertex، يعني هو طالع strictly increasing like this من هون. اذا بده يطلع بهي الطريقة وبده يمشي هيك. Okay، هلا احنا لحتى نتأكد منه أكثر، حتى نعرف كيف بده يطلع exactly، بدنا مثلا f of 5. عرفتوا كيف؟ يعني هون بدي اعلمكم انا exactly كيف انا برسم لحتى يطلع رسمتي perfect. باخذ مثلا f of 5، بحاول اعمل 1 over x into 1 minus ln x، بس بدل ال x شو بحط؟ بحط 5. Okay، اذا هون بحط 5، اذا 5 5. Okay، فبحسبها على ال calculator. ليش انا عم بعمل هيك؟ خليني اقول لكم ليه. بحط fraction 1 over 5 into 1 minus ln 5، 1 minus ln 5 equal bracket. Okay، نعرف نحط على ال calculator minus 0.32 328، يعني تقريبا 33. فاذا على ال 5 minus 0.33. شفتوا كيف؟ يعني كنت انا رسمها غلط. اذا على ال 5 minus 0.33 يعني تقريبا here. Okay، فاذا هيدا ال function بده يعلي شوي، يعني بده يمشي من هون هيك، عفوا هيك، بده يطلع من هون وبده يمشي بهيدا الطريق، يعني هيك تقريبا. Okay، تقريبا هيك. هلا انتم بدكم تتاكدوا، خذوا 4 مثلا، رجعوا اعملوا back على ال calculator وحطوا 4، يعني بدل ال 5 حط 4. شو بصير؟ بصير minus 0.6 مثلا على ال 4 minus 0.6، يعني حتى بعد بده يطلع هيك. عرفتوا كيف؟ يعني بعد بده يمشي من هون هيك، يعني عالي كثير ال function، شأنه عالي. عرفتوا كيف؟ هيك. فإذا ومن هون في أنا أنزل فيه هيك، ومن هون طبعا ظبطه كثير منيح على الرسمة عشان ما يطلع هيك مشخبط كثير. يعني طبعا أنا عم برسمه مثل ما قلت لكم، ماني قادر كثير أتحكم فيها. طبعا على ال pencil وال paper بيطلع أكثر 100%، فيك تعمل مثل ما بدك، معك pencil محي تكتب، okay بترسم. okay، فإذا تقريبا هيدا هو ال function تبعنا اللي رسمناه، مش الحال. okay طيب خلينا نروح على exercise 2. Exercise 2, consider the function f defined over 0 2 by f of x equal ln x over 2 minus x. Okay، إذا بدكم انتم تعملوا pause للفيديو بتحلوا وبترجعوا بتشوفوا ال solution. Okay، فإذا أول شيء determine the limits، معطيني هو يعني 0 2 هو domain definition، فعم بيقول لي determine the limits at the boundaries، يعني على 0 plus وعلى 2 minus. okay، انا بتمنى تكفوا الفيديو كله للاخر لحتى تشوفوا كيف. number 1 A، اول شيء limit as x tends to 0 plus ln x over 2 minus x. كيف انا بدي اعمل here؟ خلينا نشوف. اول شيء على 0 plus فوق بحط 0، فاذا ln 0 over 2 minus 0. okay، هلا 2 minus 0 هي 2، فاذا ln 0 over 2. هلا 0 over 2 هذه 0 plus اكيد، 0 over 2 هي 0، فاذا ال limit على ln 0 plus شو بتطلع؟ بتطلع minus infinity. قلت لي انت ما انا ما بحق لي اكتب ln 0 plus، okay، بس انت عم تجيب limit، limit بيطلع minus infinity. okay، هيك. فاذا اول واحد بده يطلع minus infinity. هلا ال limit as x tends to plus infinity، عفوا to 2، 2 minus كمان، ل ln x over 2 minus x. إذا شو بتصير؟ بتصير ln of 2، 2 بحطها عادي مثل ما حكيت لك كنا نعمل من قبل، 2 اللي فوق ال numerator بحطها عادي، 2 minus x تحت، 2 minus 2 minus، عرفتوا كيف؟ 2 minus 2 minus. okay، فاذا 2 minus 2 minus شو بتصير؟ بتصير ln of 2 over. هلا انت شو فيك تعمل هون؟ هيدي 2 minus x فيك تروح تحط لها table على جنب. okay، تعمل table على جنب، x 2 minus x. شو اللي بيخلي لي اياها 0؟ هو 2. شو ال sign لل x؟ minus، فاذا opposite same، اذا 2 minus رح تصير 0 plus. شفتوا كيف؟ يعني انا في استعمل اللي كنت استعمله من قبل، او في استعمل calculator. شو بتقول لي ال calculator؟ مش انا 2 minus 2 minus، فانت بتحط 2 minus، هلا 2 minus يعني 1.9، يعني 0.1، يعني 0 plus. عرفتوا كيف؟ اذا شو بتصير؟ ln ل 2 over، عفوا مش 2 over، خلص صارت 2 over 0 plus هي plus infinity، خلص صار في حط دغري، مش ضروري كتير التفصيل. 2 على 0 plus هي plus infinity، و ln على plus infinity، فاذا هي plus infinity. فاذا على 0 plus طلعت minus infinity، وعلى 0 على اي على 2 minus طلعت، هي 2 2 minus طلعت plus infinity. okay، طيب، so I'll continue. Deduce the asymptotes. فإذا هون شو بيطلع عندي؟ X equals 0 vertical asymptote، و x equal 2 كمان vertical asymptote. okay، they are vertical asymptotes. okay، طيب، هلا بدي اروح على ال part 2. part 2 عم بيقول لي study the variations of f and draw its table of variations. okay، شو يعني بدك تجيب؟ يعني بدك تجيب f prime of x وبدك تعمل ال table of variations. يلا خلينا نجيب ال f prime of x. فاذا انا بس بجيب ال f prime of x، شو بعمل؟ اول شيء بكتب ال f of x. فاذا هون part، we are in part B. اذا بكتب هون here، بكتب ال f of x اول شيء اللي هو ln of x over، مش هيك، 2 minus x. بعدين بقول f of x equal ln of x over 2 minus x. So it will be بجيب أنا f prime of x. F prime of x هو شو بصير؟ U prime على u. طيب هلا هون بدك ال u prime وال u، شو هي ال u شو هي ال u prime؟ خليني احطهم على جنب، it's better. اذا u هي x over 2 minus x، يعني هيدي كلها u. شو بتصير ال u prime؟ هي نفسها u على v. اذا u prime v، اذا 1 into 2 minus x minus v prime u، derivative للي تحت times اللي فوق، يعني minus 1 times اللي فوق over 2 minus x كلها square. فهاي كلها خلينا نعملها simplify step by step وانتم ممكن تكونوا منتبهين كثير. 2 minus x، minus times negative هون plus، فإذا plus x over 2 minus x كلها square. شو بتصير هاي؟ بتصير 2 over 2 minus x كلها square. هيدي ال u prime. طيب بيجي أنا بدي أطبق هيدي ال rule هي نفسها هون، فبدي أحط أنا u prime على u. طيب شو هي ال u prime اللي فوق؟ ال u prime هي 2 على 2 minus x كلها square على u على x into 2 minus over 2 minus x. طيب هلا مثل ما حكينا قبل شوي، نحن فينا نعمل simplify numerator by numerator، denominator by denominator. قبل ما اعمل البعيد بالبعيد والقريب بالقريب في اعمل simplify. هلا 2 مع x ما بصير شيء، ولكن 2 minus x مع 2 minus x بيبقى لي هون شو؟ بيبقى لي 2 minus x. شو بصير هيدا؟ بصير 2 over 2 minus x over ال function، ال fraction الاساسي بحطه حد ال equal دايما عشان ما غلط، okay، over x over 1. هلا فيكم تعملوها انتم بالطريقة الثانية. فشو بتصير هاي؟ ال fraction الاساسي مثل ما قلت لكم 2 times 1 2 x into 2 minus x. هيدا ال f prime. okay طيب هلا 2 over x into 2 minus x، ماشي. طيب هلا بدي اشوف هل هيدا ال function دايما positive دايما negative؟ هلا 2 دايما positive اكيد. ال x، ال x نفسها شو ال domain of definition؟ 0 2، okay. فاذا ال x دايما positive، فاذا هيدي دايما positive، بيبقى لي 2 minus x. هلا هيدي 2 minus x هل هي دايما positive او دايما negative؟ okay، شو بعمل هون؟ بعمل table صغير هيك، بحط x هون، بظن قبل شوي عملته 2 minus x، شو ال root تبعه؟ 2، صح؟ بخليه 0. 2 minus x يعني هون ال sign لل x هو negative، فاذا opposite same، okay. هون اكيد 0 وهون plus. طيب انا شو بدي؟ انا بدي بس بين 0 2، ما هو ال domain of definition اصلا هو 0 2، okay. فاذا بين ال zero وال two هو دايما positive، فاذا هيدا دايما positive. يعني انا بدي اعمل له table عشان يبين، okay، دايما positive. فاذا positive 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 شو بتعطيني هي؟ بتعطيني انه ال f prime of x is always positive، okay. فاذا f prime of x is always positive for all x belongs to 0 2. على كل ال domain of definition هو دايما positive، فاذا هيدا هو ال f prime. طيب انا هلا بدي اعمل table of variations. شو ال table of variation؟ خلينا نرسم table of variations here. هون x، هون f prime of x، 0 2، بس 0 2، ففي خليهم هيك، okay، ما بحط شيء بعد يعني اكيد. هلا هون undefined وعلى 0 كمان undefined، okay. وال f prime دايما positive، يعني هيدا سهل كتير وهو طالع هيك. فاذا طالع من 0 plus، قديش طلع ال limit على 0 plus؟ minus infinity على plus infinity، يعني هذا سهل كتير. اذا minus infinity على plus infinity، هيدا هي ال domain definition. خلص مشي الحال. يلا خلينا نروح على السؤال اللي بعده. Number 2 شو عم بيقول in part A: show that the point A 1 0 is a center of symmetry for C. Okay, show that the point A 1 0 is a center of symmetry for C. طب كيف أنا بعرف إنه هيدا center of symmetry؟ Okay, طيب center of symmetry نحن ال rule لازم نكون حافظينها، اللي هي f of 2a minus x. إذا number 2 part A check f of 2a minus x زائد f of x لازم تكون equal to b. هلا هو معطيني ال point، شو هي ال point؟ Point A 1 0. Okay, point A 1 0 يعني f of 2a يعني 2 minus x plus f of x equal to b يعني هي 0. هل هيدي equal ل zero؟ هلا هون انا بدي شوف شو هي ال f، ارجع لل f، حط f of 2 minus x، حط بدل x، بدل كل x انا بحط 2 minus x وبرجع بكمل فيها. okay، عرفتوا كيف؟ فاذا it's equal. okay، فاذا f of 2a minus x او f of 2 minus x. فاذا خلينا نشوف بدنا نكتبها. انا عندي f of x equal ln ل x over 2 minus x، هيدي ln x. طيب f of 2 minus x، فبروح انا بحط بدل كل x 2 minus x، فاذا هون بتصير 2 minus x تحت 2 minus bracket 2 minus x. عرفتوا كيف؟ فشو بتصير هاي؟ بتصير ln ل 2 minus x تحت شو في عندي؟ 2 minus 2 plus x. إذا it's equal ln ل 2 minus x على 2 minus 2 0 على x. هيدي مين؟ هيدي ال f of 2 minus x. طيب هلا باخدها، فشو بتصير؟ f 2 minus x زائد f of x، okay، equal ln 2 minus x على x plus ln x على 2 minus x. okay، شو بتصير هاي؟ انا بجمعهم كلهم اثنيناتهم ب 1 ln، فبتصير ln of ln a plus ln b. شو بتصير؟ ln a times b. هلا لاحظتوا هون شو صار؟ انه x مع x cancelled وهيدي مع هيدي cancelled، فشو بتبقى كلها؟ بتبقى كلها equal ln 1. ln 1 هي 0، فاذا مشي الحال. It's verified. Okay, so it's verified. بحط حتى هون verified وهون اكيد مشي الحال. تمام؟ طيب، so we'll continue in part B. Write an equation of the tangent of the straight line T tangent at A to C. طيب أنا كيف بدي أجيب ال tangent؟ هاي ال tangent. إذا part B equation of tangent is y minus ya equal f prime of xa into x minus xa. يعني y minus شو هي ال a؟ ال a هي 1 0 صح؟ فإذا y minus 1، ال a هي point أكيد تأكد منها بس هي 1 0. okay، إذا y minus 1 equal f prime of xa. هلا f prime of 1 يعني، فإذا خليني نجيب ال f prime of 1 here. شو طلعت ال f prime of x فوق؟ طلعت 2 over x into 2 minus x، يعني 2 over 1 into 2 minus 1. إذا بعمل لها substitute 2 over 1 into 2 minus 1، فإذا is equal 2 over 2 minus 1 هي 1 times 1 هي 1 يعني 2. okay، فإذا it's 2 times x minus xa يلي هي 1، عفوا هون ال y ya هي 0. okay، فبتصير y equal 2x minus 2. هيدي ال equation of tangent. okay، طيب ال number 3 عم بيقول لي draw C and T in the same system. C هو ال function وال T هو ال tangent. okay، فإذا T هو طلع y equal to x minus 2. فإذا أنا إذا بدي آخذ هون points مثلا كيف بعمل؟ بعمل هيك، بحط x بحط y، مثلا على 0 شو بيطلع؟ بيطلع negative 2، على 2 مثلا بيطلع، على 1 بيطلع 0، وفي ياخد كذا point، في ياخد على 2 مثلا 4 minus 2 هي 2، إذا 0 minus 2. okay، 1 0 بيمرق بهاي ال point، بيمرق point 2 2 بيطلع هيك. فإذا برسم straight line using ruler. هلا هون زبطته اخذته من ال application الثانية. okay، ال point A هياها 0 0، هو على 0 plus هو minus infinity مثل ما شفنا بال table of relation، يعني plus infinity equal plus infinity. فاذا هو بده يطلع ال function from here من هون، بده يخلص على 2 minus هون somewhere here، وبده يطلع strictly increasing. هلا لما يكون في عندي center of symmetry انا ما في يطلع ال function هيك هيك مثلا، او خليني اقول يعني بما انه في center of symmetry، يعني مثل ما طلع هون بده يعيد نفس الحركة هيك. okay، مثل ما طلع هيك بده يعيد نفس الحركة هيك. هيدا بيكون center of symmetry، يعني ما في يطلعوا هيك. انا هون ما اذا في center of symmetry وهيك بيطلع غلط. okay، فاذا بيطلع from where here يعمل tangent على ال A، مثل ما طلع هيدا ال part بده يطلع تاني part. okay، جربوا انتم ترسموه، بيطلع اكيد عندكم على ال paper 100%. اذا هيدي هي الرسمة. okay، شو عم بيقول لي باخر part؟ عم بيقول لي show that the equation of x equal x, the equation of x equal x admits a unique solution alpha such that إنه الألفا بين ال 1.6 وال 1.7. طيب okay، فهون بس عم شوف إذا السؤال فيه غلط، لأنه هو عادة بيكون f of x equal 0. طيب هلا I think إنه هيدا ال question بلاي هلا بهيدي المرحلة، يعني خلص عملوا له cancel لأنه شكله فيه شيء غلط. okay، أو فيه شرح شوي طويل. إن شاء الله أكيد بعدين رح يمروا معنا أسئلة فيهم ألفا، هل هي عادة بتكون f x equal 0 وبنجيبها عادي يعني، بس خلص هيدا ال number 4 بقول إياه موجود هلا، بعدين أكيد رح يمروا معنا شيء هيك. okay، يلا إذا عندكم أي questions فيكم تسألوا اللي بدكم إياه، أكيد ال worksheet رح يكون فيها سؤال كبير، حاولوا إنه تحلوه كله لأنه it's very very important to start solving questions like that. Okay, thank you, bye bye.